هنتكلم النهاردة عن مزرعة رياح جبل الزيت، أكبر مشروع بالعالم لإنتاج الكهرباء من خلال طاقة الرياح، واللي بيعد واحد من أهم مصادر توليد الكهرباء في مصر بالطاقة المتجددة. تعالوا نشوف إزاي نفذنا المشروع ده وإزاي بتتنقل شفرات التوربينات العملاقة اللي طول الشفرة الواحدة منها بتوصل من 50 ل 200 متر، وإزاي بيتعمل صيانة للتوربينات بعد كده، والأهم إيه فايدة تنفيذ مشروع مزرعة رياح جبل الزيت لمصر. هنعرف كل ده وأكتر، تابعونا. خلونا في البداية نشوف موقع مزرعة جبل الزيت على الخريطة. موقع المحطة على بعد 350 كيلومتر من طريق القطامية العين السخنة اللي بيوصل لمدينة الغردقة، وده الطريق اللي لسه متكلمين عنه من يومين وشفنا عدد المشاريع الكبيرة اللي بيخدمها، ومشروع النهاردة واحد من المشاريع دي. المحطة موجودة عند الكيلو 118 بجبل الزيت، تحديدا بعد مدينة راس غارب على خليج السويس. المحطة بتمتد على مساحة 100 كيلومتر. بيتكون المشروع من 290 توربينة رياح بقدرات إجمالية 580 ميجا وات. التكلفة الاستثمارية للمشروع ده $1.5 مليار. طيب إزاي نفذنا المشروع؟ بدأنا في تنفيذ المحطة على طول في 2015، لأنه زي ما احنا عارفين شبكة الكهرباء في مصر قبل التوقيت ده كانت منهارة تماما، لدرجة إن الكهرباء كانت بتقطع نص يوم كامل، لأن إنتاج الكهرباء وقتها كان 12,000 ميجا وات بس، وما كانش بيكفي الاستهلاك، فكان لازم حلول سريعة. وكان من ضمن مشاريع الكهرباء اللي اتعملت هو مشروع مزرعة رياح جبل الزيت، واللي بيعد أكبر محطة رياح لتوليد الكهرباء في العالم. المشروع متقسم على 3 مراحل. بدأنا تنفيذ المشروع بتركيب 120 توربينة في 2015 بقدرات 240 ميجا وات. بعدها نفذنا المرحلة الثانية، ركبنا 100 توربينة بقدرات 220 ميجا وات، وحاليا شغالين في المرحلة الثالثة وهي 60 توربينة بقدرات 120 ميجا وات، عشان يوصل إجمالي إنتاج المحطة ل 580 ميجا وات. لما نيجي نشوف توربينة الرياح هنلاقيها بتتكون من برج وشفرات أو عنفات أو نصل حسب التسمية. البرج بيتركب على مراحل، أما الشفرة بتتنقل على مرة واحدة، والنقل هنا بيتم بطريقتين، إما باستخدام شاحنات عملاقة بتتكون من جزئين، جزء أمامي وجزء خلفي حر، ودي الشاحنات اللي بتستخدم في مصر لنقل أي هيكل عملاق، سواء شفرات التوربينات أو الكاميرات الحديد اللي بتستخدم في الكباري أو معدات المصانع العملاقة. دي الطريقة اللي بنستخدمها في مصر لنقل شفرات التوربينات. الطريقة التانية هو نقل الشفرات باستخدام شاحنات بتتكون من جزء واحد. اللي احنا شايفينه ده هو عملية نقل شفرات التوربينات في الصين. الشفرة بتكون متثبتة على جزء هيدروليكي وبتكون مرفوعة بزاوية 45 درجة زي ما احنا شايفين، والطريقة دي بتكون مناسبة في الطرق الجبلية الضيقة. أحجام التوربينات بتكون مختلفة حسب نوع التوربينة. طول الشفرة الواحدة من دول بيبدأ من 50 متر وبيوصل في بعض التوربينات لحد 200 متر، أما ارتفاع البرج بيبدأ من 70 متر وبيوصل أحيانا ل 200 متر، عشان يوصل ارتفاع التوربينة بالشفرات من 220 ل 500 متر، يعني تقريبا ناطح السحاب. وسبب ارتفاع التوربينات إن كل ما بيزيد الارتفاع بتكون قوة الرياح أكبر، وبالتالي بتشتغل التوربينة بكفاءة أكبر. وبسبب الارتفاع الشاهق للتوربينة، وقت الصيانة بتحتاج فني أو مهندس صيانة بيطلع فوق التوربينة بمصعد عشان يعمل عمليات الصيانة، ودي عملية دورية بتتم كل 6 شهور. أما عملية تنظيف التوربينة نفسها بتتعمل مرة كل 2 سنين. ده الفني أو المتخصص بيطلع فوق التوربينة عشان يعمل صيانة، واللي بتكون في الجزء العلوي زي ما احنا شايفين. سرعة دورة التوربينة أو الشفرات بتوصل ل 16 لفة في الدقيقة الواحدة، ودي بتعتبر سرعة عالية. الفضل في كده بيرجع للموقع المميز للتوربينات بمنطقة جبل الزيت، واللي بتوصل سرعة الرياح فيها من 12 ل 32 متر في الثانية. محطة جبل الزيت بتكون شغالة طول السنة، بتقف عن العمل في حالة واحدة بس، هو أثناء مرور الطيور المهاجرة بموقع المحطة، فبتقف التوربينات بعد ما بتكتشف وجود الطيور، وده من خلال رادارات مثبتة أعلى التوربينة بتراقب حركة الطيور. المحطة دلوقتي شغالة بشكل جزئي بنسبة 52% من إجمالي قدرة المحطة، ومن المتوقع الانتهاء منها وتشغيلها بالكامل خلال 3 سنين، وقتها طاقتها الإنتاجية هتكون 580 ميجا وات. نيجي لأهم جزء بالفيديو. لو اتكلمنا عن مكاسب المحطة دي فهنلاقيها كتيرة جدا. أولا، المحطة بتنتج قدرات كبيرة من الطاقة بتكلفة تشغيل بسيطة. لو قارناها بمحطات الكهرباء اللي شغالة بالغاز هنلاقي تكاليف الإنتاج أقل بكتير. كمان المحطة بتوفر 420 ألف طن بترول لإنتاج نفس القدرة من الكهرباء، وده في حالة إنتاج الكهرباء عن طريق المواد البترولية. كمان المحطة بتوفر تكاليف كتير بتتصرف على محطات الكهرباء اللي شغالة بالغاز، وبالتالي بتوفر الغاز الطبيعي للتصدير. وأهم فايدة في محطة جبل الزيت إنها بتوفر الكهرباء ل1,080,000 أسرة، ده غير آلاف فرص العمل المباشرة اللي بتوفرها المحطة. ولأن المحطة بتعمل بالطاقة النظيفة هنلاقيها بتمنع انبعاث 2.4 مليون طن من غاز ثاني أكسيد الكربون، وده في حالة توليد نفس قدرة الكهرباء عن طريق استخدام الوقود الإحفوري. والهدف من كل ده هو تحقيق فائض من الكهرباء، وبالفعل مصر اتحولت من عجز في الكهرباء لاكتفاء ذاتي وتصدير. مصر النهاردة بفضل المشاريع دي بتنتج كهرباء 60,000 ميجا وات،
وأقصى أحمال أو استهلاك 35,000 ميجا واط. نتيجة كده حققنا فائض حوالي 25,000 ميجا واط بنصدر منه كهرباء لأكتر من دولة حاليا. كمان مصر عندها خطة للتوسع والتصدير بعد انتهاء المحطة دي ومحطة الضبعة النووية. ولو بصينا على خريطة إنتاج الكهرباء المتجددة في مصر هنلاقي حاليا إنتاج الكهرباء من الطاقة المتجددة بيوصل ل 20%، والمستهدف إننا نوصل في سنة 2035 لنسبة 42% من مشاركة الطاقة المتجددة في إنتاج الكهرباء. ودي خطوة مهمة بيتجه ليها كل العالم إجباري عشان موضوع الاحتباس الحراري وعشان نوفر بيئة نظيفة، والأهم هنوفر تكاليف كبيرة جدا في إنتاج الكهرباء. ودلوقتي تعالوا نشوف تقرير عن طريقة عمل المحطة وآخر تطوراتها وموعد الانتهاء منها بالكامل. الحمد لله يا رب، احنا المحطة بتاعتنا أكبر محطة على مستوى العالم، واحنا الحمد لله يا رب عملنا فيها مجهود كبير جدا، ودي النتيجة المكللة في الآخر اللي حضراتكم شايفينه، الإنجاز اللي على أرض الواقع. وطبعا الحمد لله إن احنا ساعدنا في حل أزمة الكهرباء إلى جزء كبير، يعني الحمد لله يا رب. التربينة من أحدث التربينات اللي موجودة حاليا في الشرق الأوسط أو في العالم، في أمريكا تقريبا كمان، لأن هي مزودة بأسانسيرات، بالإضافة أنها مزودة التليفونات ما بين التوب والجراوند وما بين السكادا روم، بحيث ان يبقى فيه سهوله في التواصل ما بين الناس المسؤولين في المكتب والناس اللي موجودين في التربينه. بالاضافه لان التربينه برضو مزوده بتكييفات فوق، التربينات دي مكيفه فوق بحيث انها تسهل على الناس اللي شغالين فوق، تخفف عليهم درجات الحراره. واحنا هنا في غرفه الكنترول بنتابع الشغل اللي موجود في الموقع من خلال الشاشات اللي موجوده عندنا. كل مشروع ليه شاشه خاصه بالتشغيل او الايقاف، اقدر اعرف التربينه ايه اللي شغاله وايه اللي واقف وايه اللي فيها صيانه واعرف العطل ايه كمان. توليد الكهرباء ليس الهدف الاوحد، لكن داخل هذا المكان تم وضع رادارات لمعرفه مواعيد هجره الطيور التي تمر من هنا، وذلك لتوفير وقت كبير من وقت التشغيل لمحطات الرياح. لو ما كانش هيبقى فيه متابعة لأعمال الهجرة كنا هنضطر ان احنا هنوقف المشروع أثناء فترة الهجرة. أثناء فترة الهجرة هو الموسم بيبقى حوالي 3 شهور، فكنا على الأقل هنعمل من شروق الشمس لحد غروب الشمس إيقاف كامل للمشروع. والحمد لله لما شغلنا المنظومة تقريبا طول الفترة هي فترة العبور بتاع الطيور أثناء أرض المشروع فقط، ودي تقريبا ما بتتجاوزش يعني من ساعة ونص لساعتين خلال الفترة كاملة. يعني زي ما حضراتكم شايفين أعمال تنفيذ المحطة مستمرة، حاليا شغالين في المرحلة الثالثة والأخيرة، ومن المقرر الانتهاء من المحطة بالكامل في سنة 2026. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، نشوفكم على خير بفيديو قادم إن شاء الله.